السلام عليكم خوتي المغاربة، كنحييكم وكنحيي الجميع. مرحبا بالمتتبعين اللي كيتبعوا القضايا البوليسية، فكنحييكم. مرحبا بكم في حلقة جديدة. واحد السيد في مقتبل العمر، الاسم ديالو عبد الغفور، كيخدم في واحد الشركة وعنده طموح، وكيقول مع راسو غيوصل واحد الوقت معين غادي نحبس حتى انايا من هاد الخدمه هادي وندير شي مشروع ديالي ونولي نخدم راسي. على اي هاد عبد الغفور انسان طيب، درويش، ما فيه حتى شي عيب. كيمشي للدار ديالهم بحكم الاخ ديالو الاكبر مزوج بواحد السيده من اطيب خلق الله، كيف ما كتبان لهم هما انسانه طيبه، انسانه خلوقه، بنت الناس، مربيه، فيها كاع المواصفات اللي كيحلم بهم اي شاب مغربي. هذه النظره ديال الاسره هذه النظره ديال الاسره ديال عبد الغفور تجاه هاد الزوجه ديال اخيه الاكبر. فاذا به عبد الغفور واحد النهار كيدخل على غفله وكيلقى زوجة أخيه في واحد الحالة تلبس، هي ود عمتها في حالة تلبس. عبد الغفور كيلقاهم في واحد الحالة صعيبة شوية يتقبلها الإنسان، لقاهم مع بعضياتهم في واحد الحالة خايبة وما رضاش، ما عجبوش الحال بحكم هو خوه الكبير. أي واحد غادي يدير هاد ردة الفعل اللي دار عبد الغفور. فعبد الغفور طلع له الدم وتعصب وجرى على داك السيد وبدا كيهدد الزوجه ديال الاخت، الزوجه ديال الاخ ديالو، باش تمشي بحالها من الدار بلا ما تبقى تضحك على خوه. وهذا الشيء ماشي هو هذاك، وبغى يجري عليها. على اي ديك الانسانه اللي كانت كتبان بريئه وطيبه وخلوقه وانسانه مربيه وما تحرك الدجاجه على بيضتها، خرج منها العجب. فعبد الله غفور تمالك النفس ديالو وما بغاش يدير شي كارثه او يدير شي مصيبه يقولها لخوه يصدق داير فيها شي مصيبه ولا شي حاجه. فعبد الغفور بقى ساكت، ما قدر يقول والو، ويوميا كيهدد ديك مرت خوه، كيقول لها سيري بحالك من دارنا. ما بغاش تمشي. نهار على خوه دازت شي 4 ايام وعبد الغفور كيشوفها يوميا حداه. فكل ما كيشوفها كل ما كيتفكر داك الشيء وكيطلع له الدم. فقرر عبد الغفور يمشي يرهن واحد الشقة ويسكن فيها بوحدو. فمشى عبد الغفور تحول ديك الدار اللي رهن وسكن فيها بوحدو. عبد الغفور اللي كان انسان طيب ودرويش وكيصلي وانسان مؤدب وفيه كاع الصفات ديال الانسان متخلق. نتوما كتعرفوا خوتي المغاربه، الانسان اللي كيكون درويش ومزيان راه كيكون مزيان. على اي بشكل هذيك الشقه جلس فيها، هو ينحرف اخوتي على الطريق، ما بقاش كيف ما كان عبد الغفور، ولا كيجيب بنات وكيفسد ولا كيدير كل شيء الفساد يوميا يوميا يوميا، بحكم حيت هو مبقاتش عنده رغبه في الزواج وداك الشيء، حيت داك الشيء اللي طرا لخوه خلاه يفتقد ديك الرغبه ديال على انه يولي يتزوج او يفكر في الزواج. فاتجه للطريق الخطأ ولا كيفسد وكيدير الفساد اليومي واعمال خايبه اللي ما كيرضى بها حتى شي مغربي. اذا به واحد النهار كيتعرف على واحد السيده اللي الاسم ديالها اميمه. تعرف عليها بحالها بحال اي بنت، او بحالها بحال اي كيف ما كيديروا الشباب كاملين. تعرف على هذه البنت اللي الاسم ديالها اميمه. واحد النهار جابها للدار وتجرأ وبغى مثلا يدير معها شي حاجه كيف ما كنقولوا حنايا.
فقالت له شوف انا جيت لعندك، جيت باش نجلس معاك شويه، جيت على هذا الاساس، ولا كانت عندك شي نيه اخرى من غير هذا الشيء فانا بريئه من هذا الشيء وما عنديش نيه من هذا الشيء هذا، فاسمح لي وما ديرش معايا هذا الشيء هذا والى اخره. فهو من شاف هذا ديك ردة الفعل ما بغى دير معاه والو داك الشيء، وهذا عجباتو، قال هذه هي السيده المثاليه اللي نقدر نكمل معها حياتي وكذا والى اخره. تبدلت ديالو النظره ديالو تبدلت تجاه داك الشيء اللي شاف في مرت خوه، بحكم مرت خوه هي اللي كرهاتو في هذا الشيء. فهاد السيده هذه حيات فيه الامل على ان كاينه بنات الناس ما كيخونوش رجالاتهم وكاينه بنات صالحات. فهاد السيد هذا عبد الغفور قرر باش يتزوج بهاد السيده، اقترح عليها الزواج وقبلات، ولكن قبل ما تقبل فقرر يتبعها ويعرف هاد السيده واش بصح داك الشيء اللي قالت له صحيح، واش بصح هاد انسانه بريئه وانسانه معقوله وصالحه للزواج. فمشى خوتي كيراقبها من بعيد، كيتفاجئ في واحد النهار باللي هاد السيده هادي غدا مع واحد الشخص، يمكن الزميل ديالها، يمكن الصديق ديالها، يمكن الاخ ديالها، يمكن كاين بزاف الامور ما تعرفش شنو كاين تمايا. فعبد الغفور تصدم وتشوكا وتعصب ومشى للدار وجلس مع راسو وبقى كيقول هاد السيده اللي كنت غادي نامنها على داري كنت تزوجت بها، فكانت غادا تجي مع هاد الشخص هذا ويديروا عليا الخيانه، وانا كنت غادي نكون في دار غفلون، وكانوا غادي يبقاو يضحكوا عليا كيف ما مريم كتضحك على الاخ ديالي. فغر به الشيطان وتعصب ودار واحد ردة الفعل من اللي ما كانش خصو يديرها، وتسرع وما بشاش كيف ما نقولوا حنايا بالمغربيه، ما بشاش عرف منها شكون داك الشخص وعلاش داك الشيء. فتسرع وعيط لها باش تجي عنده للدار باش يهضر معاها كيف العاده او كيف ديما. فجات عنده هاد السيده اللي هي اميمه، جات لعنده، جلسوا في الدار كيف العاده، خدا واحد الشفره غفلها، هو يضربها لظهرها وقتلها. ما قتلها اخواني الكرام بحكم هو ربات فيه الوسواس والمرض، هو كان مريض من جهة مرش خوه وزادت هي مرضاته، فغلب عليه الشيطان وقتل هاد السيدة هادي. وما اكتفاش بذلك بل قطع الرأس عن الجثة ودارهم في كيس ديال البلاستيك، قطع كل طرف جيه ودارهم في اكياس بلاستيكية ومشى لواحد المكان بعيد ولاح الجثة. فالشابة كتغيب على الدار ديالهم المدة ديال يومين، فما تسرعوش، قالوا ما المدة اللي هي قصيرة، ما دابا تجي او دابا تبان، يعني ما داوش في الحال. من دوزت 4 ايام تما مشاو لعند الشرطة العلمية، مشاو ديكلاراو باللي هاد السيدة بنتنا أميمة راها تغيبات عن الانظار، راه ما بقاتش كتبان. فالله يجازيكم بخير، ديروا معنا شي حل بحكم نتوما الامن الوطني وداك الشيء، لقاو لينا بنتنا. مشاو كيسولوا وكيبحثوا، هما يمشيو يسولوا صاحبتها اللي هي قريبه ليها اللي كتخدم هي وياها، قالوا لها فوقاش تغيبت مريم،
واش عندك شي حاجه كتثبت باللي مريم ما تغيبت، شي حاجه مثلا شي خيط اللي يقدر يوصلنا لهاد البنت اللي هي مريم فين مشات او فين اختفت. فقالت لهم ما عندي ما نخبي عليكم، راه هي كتعرف واحد السيد سميتو عبد الغفور، وراه عرض عليها الزواج، وراه عيط لها، عرض عليها باش تجي عنده للدار، وراه هي بايته مشات عنده مره اخرى للدار بحكم غادي يتزوج بها، وهذاك الشيء علاش مشات عنده. فالشرطه كتجه لعند عبد الغفور وكطرح عليه الاسئله العاديه اللي كيطرحوها جميع البوليس والشرطه. قالوا له السيده جات لعندك فين هي؟ قال لهم سيدي انا ما كنعرفهاش وما عندي بها حتى شي صله، وهذه انا بريء من هذا الشيء، وقلبوا عليها وشوفوا فين هي، انا ما كنعرف حتى شي وحده بهذا الاسم هذا. قال لهم السيده صاحبتها راه كتقول باللي نتايا راه اخر مره جات عندك للدار بحكم انت باغي تزوج بها وطلبتي لها الزواج وداك الشيء. فتنكر داك الشيء وما بغاش يقر. فتما الشرطه العلميه اتجهت للشقه اللي راهن او اللي كاري عفوا، اتجهت للشقه كتقلب تمايا بحكم هو يا معالم الجريمه ما بقاتش الحوايج اللي كان فيهم الدب سيبهم، ما خلاش شي دليل من موراه، وكان متاكد باللي ما غاديش يلقاو. هو مع عقله كان متاكد وما كيعرفش باللي الروح عزيزه عند الله، وبزاف الناس كيخطئوا والله يهدي الناس. على اي هاد عبد الغفور دار كل شيء الا حاجه وحده اللي ما طاحتلوش على البال، هي القرقاره ديال لافابو فيها الدم. وقلبوا البوليس ديك القرقره ديال لافابو كيلقاو فيها الدم، سولوه قالوا له شنو هادشي ديال من هاد الدم؟ قال لهم ما نعرف، انا ما عارف والو، انا ما عارف شنو هاد الدم ديال من وداكشي. قال لهم ما يمكنش ساكن في هاد الدار وهادي كتقولنا ما عارفش انا هاد الدم من جا، انت راه كتخربق علينا نتايا. فهي هاديك ما صاب ما يدير، صافي داكشي تورق كيما كنقولوا حنايا. قالوا له علاش قتلتيها؟ قال لهم اودي مرت خويا كتخون راجلها، وانايا تعصبت وفرقت على دارنا وبقيت كنفسد مع البنات، وتلاقيت بهاد السيده وقريت فيها الامان. خرجت واحد المره كنراقبها على اساس باش غادي نتزوج بها، كنلقاها كضحك مع واحد السيد واخذه راحتها، وقلت انا هاد السيده عاد تخونني وتدخل عليا الرجال كيف ما كدير خويا مع راجلها، كيما كدير مرت خويا مع راجلها. فركبني الوسواس ومرت، وهذا الشيء اللي عطى الله. هذه هي النهايه ديال هاد الجريمه او هاد الحلقه. كنتمنى اخواننا يستافدوا منها، والله يهدي الناس. وبحال هاد الجرائم كيوقعوا والله يسلط على شي مسلم شي بلا. وكنتمناو الخوت تبارطاجيو، تشتركوا معنا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. وكانت هذه النهايه ديال الحلقه ديالنا، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.